اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي الاسود. اشتراك وتفعيل الجرس ما ادري اذا تسمعوني ولا لا. تمام، صباح الخير. محسول البنياتكم طلعت من الشارع. شلونكم؟ شخباركم؟ الأحوال والمرشحات. كل واحد يكتب شلون كان يومه بالاسود بالتعليقات. صباح الخير. سوي شاي بالبداية، بعدين نشوف شنو بيتشا. شاي العراقي زين. اشغال هنا شوف عندنا حلاقة، لازم نحلق. خصوص الحلاقة دي مشروع الحلاقة. جربوا الأشهر الجاية تكون إن شاء الله كرم. الفترة على أساس نصور فيلم تالي كيف الموضوع، لأن مشغول بالبرمجة جاي برنامج تطبيق على النظام الأندرويد انعكاس ناطق على المات. طبعا جاي برمج تطبيق بالنظام الأندرويد. ما راح أقول فكرة وما تلاقي ما أخلصها وأشارككم فيها. جاكوزا عايش أصور فيديو. شغل أجلكم بكم لون صوت سيارة حال مزعج. ولا خطية يمشون على كيفهم بالقوة. الله يصبر. هذه المقبرة. اوكي انف. اطلع اتمشى بعد شوية. أحضر الغلاس. خلاص تمام. حط الموبايل على الشحن حتى نطلع. أكو عندنا شحن كافي. عندي فكرة. عملية شاي زين والخبز العراقي الزين. Good morning again and again and again and again. أهلا وجود مورنينج، صباح الخير مرة ثانية. ما صورت ذاك اليوم، تقلت راح تحلق ضبط الأمور. اليوم يوم الثاني. اهوت شمال كده ولا اعمل اي حاجه كده ولا خش على من هنا ولا اعمل. هاي مرحبا again. طالعين نتمشى نشوفكم الساحل موجود بمدينة سامسون تركيا. رجال مزيون. كيف الحال؟ كان نوصل للساحل ما كحل. هاي بالصيف الناس تمترس هنا، الدنيا شتاء ويا بالصوف. مرحبا. وين؟ حذائك يتدمر.
فوتبول. هو عالي فصوت الميكروفون ما راح يكون واضح. يا فكرة اسوي لكم تحدي ونقفز من فوق اكو شو اسمه شلون يجسر هناك اسوي تحدي هذا البرد نقفز من فوق عاد يكون تحدي ممتع شنو التحدي؟ جاي يقول نسوي تحدي ونقفز من فوق بهالبرد. جائزة قيمة اللي يسويها. تدري مرات يطلعن قناديل من البحر من الطوب جوا يطلعن يعني اللي يقرصن يصير حكة برجله. احبكم والله. خلنا نكتب اسمنا. نسيت حرف. متأكد منها. جاي يصور؟ لا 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 لا. حذاء دمر وشيت. جاي افتح بث على الانستغرام مدري على الفيسبوك. حمام الاسود وبيت للناس اشتاقت لموينا والخبزة التنور يا ويلي اول صبر. ايش ما حد اهلا ومرحبا بكم فيديو جديد على قناتي. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس وانت ما ادري اذا تسمعوني ولا لي صوت يوم يسمعوك اوكي ماشي يلا هذا لايك واشتراك وفعل جر الجرس لا توقعنا يا محمد. يوم الاضواء كلش حلوه. توقع نسيت ما خايف بس مفكر تغير ها؟ ايه وانا واقع التليفون يروح ليش؟ راح الفيديو صار لي ساعة هنا جاي اصور واحكي تالي شو اسمه ما مصور الاخ. يلا نعيد الخاطر المتابعين تخاف توقع لا تخاف لا خاف يا تعال جاي اصور خليني لا جاي صور شنو السالفة
اوه مي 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 مي. تدري انت جاي تصور وجواك شنو؟ جواك مي. مرحبا والسلام عليكم، فيديو جديد وياكم احمد دار والاخ مصطفى جاي يصور ورا كاميرا وصور. لا يوقع التليفون. هاي ثاني مرة جاي نصور هذول الاخ اللي هنا ما دا ينزل مال التصوير، فصرنا ساعة نصور وما دا ينزل. دبا براسي دبا براسي. ها؟ دبا براسي. اي ليه انت لازم التليفون؟ يلا ما راح اعذب لو هاي؟ ننهي الفيديو؟ لا ما راح ننهي الفيديو، راح نتمشى شوي، خلينا نشوفكم الاجواء الجميله في مدينه سامسونج. ان شاء الله استمتعتوا، ولا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس. رمل شت شت باردة، هاي ماكو حد، دنيا صوصي، دنيا ليل ودنيا ثلج، والاخ النار جاي يسوي شو اسمه. ماذا تفعل؟ اني ارى رمالك رمال الصحراء ابا يثرب. اللعنة الصيف بعده ما جاي. اوه الله هنا فشي، تعال شوف. هاي مرحبا، انتهى الفلوج لليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، ونشوفكم بالفيديوهات الجاية. باي باي مصطفى، اشوفكم بخير. وجايين تاني المترو حاليا بعد داخل الخيوط. اكتبولنا بالتعليقات شنو رايكم بالفيديو، ولا تنسوا اللايك والديسلايك اذا ما عجبكم. نشوفكم بالفيديو الجاي، سلام.